السلام عليكم، اش اخباركم؟ واخيرا رجعنا من المغرب. رجعنا مدقدقين ومطحطحين. والله الا راكم عارفين تسافروا تترجعوا مدقدقين. وعاد باش زادنا جانا كان واحد الفيروس اخوتي. كي وصلنا للمغرب شد فينا، المهم شد في راجلي هو الاول. عاد باش انايا جانا هذاك الشيء غير بالتبواع بالردان وبسريسره اخوتي. والله الا سمحنا بزاف بزاف. مشينا ديك العطلة كلها دوزناها غير مرض، ولكن الله يجعلها مغفرة الذنوب. المهم كي وصلنا هنايا وصلنا في واحد الحالة ما نقولكش، ما عرفت سيمانه وانا صافي ما قادرة ندير حتى شي حاجة. اليوم شوية بعدا قلت ضروري غادي نشارك معكم اشنو جبت معايا من المغرب. يلا خليكم معايا. المهم غادي تشوفوا هنا الروينه. اول حاجة درتها كي دخلت من الباب، كي دخلنا من السفر، انا حليت الباليزه باش نقلب على هاد الطويجنات هادو باش نشوفهم واش مازال مزيانين هما وهاد الغريرفات ولا لا. المهم لقيت هذا مسكين مهرس، واخا بقى فيا الدلبله والباس. المهم تفوت الصحة ووقع اللي بغى يوقع. المهم انتم تشوفوا هنايا الروينه كلشي حطيته هنايا. وعاد هنايا تشتت ليا الجلجلان، كنت جبت معايا الجلجلان تشتت ليا، نتوما تشوفوا كاع مشتت هنا. ما عرفتش كنت بغيت نديرو في ميكا، ما عرفتش علاش ما درتوش في ميكا. المهم انتم تشوفوا هاد البريزه كاع مخوشفه. راه قلت لكم كنت نقلب على سميتو، تنقلب على الطويجنات. انا ما همتني حتى شي حاجة غير الطويجنات. انا غادي نشارك معكم كل حاجة جبتها. نتوما كلشي نشرت، هادشي نشرتو كلشي نشرتو هنايا. ما سديوش على هاد الروينه اخوتي، راكم عارفين مع السفر والمرض وداكشي خليت هادشي كلشي منشور هنايا. المهم ها نتوما هذا راه كركاع. كنا مشينا للمرجان باش نتقداو ولقاه راجلي هذا ما كاينش هنايا، ما كاينش هنا في المانيا، وجبناه. هانتوما هذا جبت هادو، جبت منهم جوج. هادو زوينين كيتحطوا ديكورات. هادو مشينا لمراكش وجبتهم. هانتوما هادي بلاتي نصاوبهم نوريكم كيفاش. هانتوما شوفوا كيفاش كيكونوا. كديري لداخل شمعة، هادو ديكورات كيتحطوا. المهم جبت منهم جوج، جبت منهم هادي وهادي، جبت هادو حتى هما. هانتوما هادو بغيت نعطيهم cadeau، جبت منهم ثلاثة. وحده عطيتها لواحد السيدة من عائلة الزوج ديالي. جبنا هاد الغرايرفات هادو حتى هما زوينين. هادو جبنا منهم جوج، واحد غناخذوه لينا هنايا نخليوه في الدار، وهذا هو واحد غادي نعطيوه cadeau، ويعطيه راجلي cadeau لصاحبو. كاملين نفس اللون. هاد المبيخره هادي عطاتها ليا صاحبتي، جابتها ليا صاحبتي cadeau. كنشكرها بزاف، كنقول لها شكرا من هنايا. كنت كنشوف الفيديو كنقول لها شكرا لك بزاف بزاف، عجبتني اصلا. انا كنت باغا ناخذ شي وحيده، ساعة هي جابتها ليا زوينة عجبتني. بالضو ديال الضو بلاتي نغادي لكم. هانتوما هذا كيتلصق فيها هنايا، هانتوما شوف كيفاش دايرة بالضو. شكرا لك ناديه بزاف اختي، كنشكرك بزاف. كنت محتاجه انني ناخذ شي وحيده. ايوا يا خوتي، وما نساوش يا خوتي هادي راه crème chantilly. جبت منها ما عرفتش 5، الاخرين راه باقيين في الباليزه. جبت هذه الضامه ديال سميتو، هذه كنبغي نطيب نديرها، ما كنديرهاش ديما هكا، لا كانت عندي شي حاجة شي طياب كثير ولا شي حاجة كنديرها. وهادو شفت البنات بزاف كيهضروا عليهم. هذا مورد الشفاه والخدود، عرفتي واعر هذا، خصوصا هذا كديري منه غير شوية في حنيكاتك كتحاوك بحال مزنكه نيت بصح. غير هو البنات الا مشيتو تاخذوه حاولوا انكم تاخذوه من عند شي واحد اللي يعني مول الماكياج اللي كتثيقوا فيه، لان كاين فيه المزور وكاين فيه هذا الحقيقي. هذا راه داير 50 درهم، بحال 5 اورو، وهذا داير 25 درهم. هذا حتى هو تيعاودوا عليه زوين، ولكن هذا ال top. وها نتوما جبت هذه، شكون اللي باقي عاقل على هذه؟ هذه حتى هي شت البنات بزاف تيديروها في المغرب، كيديروها للمشق. عرفتي ملي مشينا كاع تمشقنا، ما عرفتش شنو الجو، كاع تمشقنا. هذه حتى هي جبتها. ما ديوش البنات هنايا، شوف الجلجلان كاع سميتو كاع داير. جبت ال flan راه باقي حتى هو في الباليزه. المهم هنايا جبت معايا الورد، جبت معايا سميتو هذا، سميتو هذاك اللي كيديروه دابا، السيدر. هذا السيدر، وراكم عارفين كاع داكشي اللي غادي اللي جبت معايا القرفه، جبت معايا هذا راه السيدر حتى هو. هذا البنات راه القطف، القطف سمعتو كيهضروا عليه بزاف، كيهضروا على المنافع ديالو. وهذه راه الخزامه جبتها معايا حتى هي. هذا راه ازير حتى هو. وما ورد، ضروري ما ورد، ما ورد ما ورد ما ورد، ما يخطاناش ما ورد البنات. هذا ما ورد جبناه، كنا طلعنا لوريكا، طلعنا سيتي فاطمة وشرينا جبناه هذا. هذا قال لك التقطيره الاولى ديال ما ورد. خديت هذا، وخدينا من عند هذاك السيد، خدينا من عنده املو، خدينا املو حتى هو. وخدينا اشنو اخر، خديت هذا الصابون ديال اركان، تا ها نتوما هذا الصابون ديال اركان، هذا كيمشي مع هذا وهذا. وهاد البودره، هذه البودره ديال الاركان تيدقوها ملي كيعصروا الاركان، كيبقى هذيك بحال القشرة ديالته كيدقوها، وقال لك كدار ماسك. هذا وهذا كيتخلط كيدار ماسك. وضروري السواك البنات. وطويجنات يا البنات، هذا تهرس ليا، كنت جايبه هاد الطويجنات هادو عجبوني حمقوني، كنت جايبه منهم 3، ايوا بقاو هاد الجوج مساكن. هانتوما هذا شوية داير من هنايا معليش. هانتوما طويجناتي مساكن. وهذا تعطاني cadeau، هانتوما شوفوا هاد الاخرين هادو تا هما تعطوني، هاد جوج طواجن هادو الكحلين هادو تعطوني cadeau، هادو تعطوني cadeau هما. وهاد الجبيبينيه هادي، وهادو انا ملي صافي ملي لقيت هادو تعطوني كنت شريت 3 من هادو، واحد مسكين الله يرحمه بقاو هاد الجوج. وما نساوش اخوتي الغريرفات، الغريرفات وبلاتو، عرفتي فيهم شي ريحه عند الزينات تبارك الله. عرفتي راه البيت هنايا راه فيه واحد الريحة غزاله غزاله غزاله، عرفتي طالقين واحد الريحة ما نقول لكمش. خديت هذا كبير، وخديت هاد الصغيور هذا بلاتي نوريكم. هذا عرفتي فيهم الشربه يا سلام. ومع انا عندي ديك القليلة، عندي واحد القلة نوريها لكم، قلت ضروري نجيب هادو الغريفات هادو فيهم تجي فيهم الشربه. شوف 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 باقي فيهم هذاك، باقي فيهم هذاك اللاتوخ، عرفتي واحد الريحة غزاله. ما قادرة لا نصور لا حتى شي حاجة. شوف التميرات عند زويناتهم، ما شهيتكم. التمر ديال المغرب غزال معسل. جبنا معنا زويته بلديه، ضروري الزيت البلدي. ما قدرتش نجيب معايا بزاف، خفتهم عليه يشدوهم ليا في المطار ولا شي حاجة. هذاك الشيء علاش جبت معايا غير عطرو اللي جبت معايا، وندمت بصراحة الله ما قلبوا لينا ما حتى شي حاجة. والزويتنات حتى هما، الزيتون ضروري، الزيتون حتى هو. راجلي شاف الزيتون، شاف داكشي ديال الزيتون تما وداكشي مشى يحماق. هادشي ما كاينش عندنا هنا، كاين الزيتون عندنا هنا في المانيا ولكن ماشي بحال هذا الزيتون ديال المغرب، ها المشرمل ها سميتو، ها نتوما هذا راه قربنا نساليو. هذا عرفتي واعر، دايرين معاه الخبيزه هاد الزيتون هذا. والهريسه حتى هي ضروري، الهريسه ديال المغرب ما كاينش بحالها. وجبت معايا الند، هذا العواد ديال الند. الله على ريحه، عرفتي فيهم واحد الريحة اللي زوينة زوينة. المهم رشت معايا بزاف، عطيت منهم شي واحد لهذيك السيدة اللي تجي الزوج ديالي من عائلته. شو شحال جبت، ما كرهتش نجيب بزاف ما كرهتش نجيب بزاف. المهم جبت هادو ريحات، تيعجبني انني ندير شعل الند في الدار، كيخلي واحد الريحة اللي زوينة زوينة بزاف. جبت معايا هادي باكية ديال الفرماج، هادي كاملة. هذا تنبغي انا ناكلو نفطر به في الصباح. هنا في المانيا ما لقيتوش، المهم ما عرفتش. المهم في ليدل، في الدي، في سميتو هاد الفرماج المثلث ما كاينش. اسبانيا كاين، ولكن هنا في المانيا ما بانش ليا. جبت معايا هذا شنو هو؟ هذا الكركاع، الكركاع البنات تبارك الله، عرفتي مزيناتو. جبنا منه، ما جبنا شي واقيلا ما عرفتش شي 2 كيلو. هادو كيلو غادي ناخذوه وكيلو بغا يديه راجلي ال patron ديالو. جبنا الجلجلان لقيتو رخيص، غير هو قاعد دفق ليا في سميتو، دفق ليا في الباليزه، حيت كنت بغيت نديرو سبحان الله بغيت نديرو في ميكا، مشيت نجيب الميكا ما عرفتش شنو اللي شدتني وخليته هكا، لقيتو كامل. المهم ماشي كامل ولكن راه لقيتو كاع داير ليا الباليزه، كاع دفق ليا في الباليزه. جبت معايا حتى اللوز حتى هو لقيتو رخيص تما. اللوز راكم عارفين دابا جاي رمضان، دابا تبغي الواحد يدير شوية ديال السلو، يبغي يدير شباكيه، يبغي. جبت معايا الزريعه تاع القرعة حتى هي لقيتها رخيصة في المغرب. هانتوما راكم عارفين زريعه القرعة حتى هي زوينة المنافع ديالها. وعصير سيدنا موسى، هذه راه البلدية، هذه عطاتها ليا اختي اللي عطاتها ليا. وهذه crème pâtissière. المهم راكم عارفين الواحد ملي تيكون جديد في شي بلاصة ما كيكونش عارف فين كيتباعوا الحوايج ولا داكشي. المهم انا جبتها معايا، قلت نقضي بهذا الشيء حتى نولي نعرف فين كيتباعوا الحوايج وداكشي. وهذه crème chantilly جبت معايا منهم بزاف. بصراحة الله هذه زوينة، تطلع دغيا، تطلع وما تتسيح من حتى شي حاجة. جبت معايا ما عرفتش تقريبا شي 10 اللي جبت معايا. جبت معايا هذا ال moule، هذا ال moule ديال السيليكون. عندنا المولات، عندي المولات، ولكن بان ليا هذا عجبني قلت غنشري، شريت غير واحد لان عندي تبارك الله عندي بزاف ديال المولات. خصني غير شوية نرجع للحيويه والطاقة ديالتي ديال شحال هذا باش نبقى نصايب حليوات وداك الشيء في الدار. والكسكس ما نساوش الكسكسو الكسكسو حتى هو جبتو معايا ضروري، نبغيو نديرو مرة كسكسو. وجبت معايا ال flan، هادو راه كي شتي تما راني حطيت راه سميتو، جبت معايا بزاف تاع ال flan، هادو ديال الشينوا، هادو ديال سميتو ديال ال fraise، ديال الكراميل. تنبغي ندير شي تحلية ولا شي حاجة. هنايا ال flan ما عرفتش كنلقى سميتو في اسبانيا كاين ال flan، كاين الكوخاده، كاين. اما هنا في المانيا مشيت نشري البودينغ، لقيت البودينغ، هذاك البودينغ ماشي بحال ال flan، ما عرفتش درتو، كنت درتو واحد الطارطه وخسر عليا. جبت منهم هادو، جبت منهم بزاف حتى هما. هذا ال nappage، ال nappage اللي درت شي حليوه ولا شي حاجة جبتو معايا حتى هو. وهادو هادوك المنسمات، هادوك النكهات وهادوك العقيق حتى هو جبتو معايا، ضروري نبغيو نديرو شي حليوه. هذا البوق جبت معايا، حاولت انني نجيب هذا الكبير ديال السيليكون، هذا ال poche، نبغي نصايب شي طارطه ولا شي حاجة. المهم ما داك سميتو ديك الصغيرة ما هذيك كتشري، هذيك ديال كتشري هذيك كيكون فيها ال poche صغيور وفيها هادو ما كيكونوا صغيورين ما كيخدموش. انا شريت هادو ديال inox، وكاينين حتى هادو ديال البلاستيك. وعاد باش ضامه ديال الزعفران والضامه تاع البنات هما راه جبت منهم بزاف. وهذا جبناه regalo لواحد البنيته حتى هي. والمسك والبخور هادو ديال الحج حتى هما، هادو تعطاوني حتى هما. وها نتوما تتشوفوا هذا راه سميتو السدر مطحون. شفت بزاف ديال البنات تيغسلوا به وجههم وقلت غادي نجربو. المهم جبتو معايا هكاك سميتو، جبتو معايا بلا طحين، وجبت معايا هذا اللي مطحون غادي نجربو. وجبت معايا البنات هذه la cire، هذه la cire. الناس اللي تدير la cire، انا تنديرها لراسي. المهم كنشري هذا الحك، هذا راه كيدي لك حتى ل5 سنين، حتى ل5 سنين تيدي. هذا كتبقاي ديريه، كديري واحد الكاسرونه وكديري فيها الماء، كتحطيه، كديري ليه بحال bain-marie، كتحطيه كيسخن صافي كيذوب، كتبقاي ديري. المهم ديري بشي سميتو، راه كاين هذوك العواد كيتباعوا، وكاينين هاد les bandes، جبت معاه هاد les bandes هادو. وتتبقاي ديري la cire في دارك، تيطلع عليك رخيص بلا ما تمشي لسميتو، الوقت اللي بغيتي فين ما بغيتي، الوقت اللي كان عندك خاوي راه كديري وها هو موجود عندك في الدار. قلت لكم راه تيدي هذا راه ما عرفتي يدير شي 14 100 ريال، شي 70 درهم، وراه تيدي، راه قلت لكم تيدي ليا انا 5 سنين اللي تيدي. انا ديما كنشري هذا، اللي هبط المغرب يجيبو بقى يدير la cire بوحدو، ساهل. عوض ما تمشي تخلصي السباب تاع الفلوس، ديريه في دارك راسك وهني راسك وصافي. كان هادشي هو اللي جبت معايا. المهم نسيت بزاف ديال الحوايج ما جبتهمش. توصلت لهنايا عاد تفكرت نقول هذه نسيتها، هذه ما جبتهاش، هذه نسيتها، هذه ما جبتهاش. ولكن غالب الله مع المرض ومع السفر الواحد تيكون شوية مدوخ، شوية تيدوخ، وخصوصا اننا مرضنا هاد المرض اللي خايب، هاد الفيروس اللي جانا، صافي طحطحنا. هادشي اللي شريت، هادشي راه سبحان الله بقى عندي العقل تشريته. المهم تهلاو ليا فروسكم وبسلام عليكم، bye bye.